العالم محمد بن موسى الخوارزمي دخلت بلاد فارس في الإسلام، وأصبحت جزءا من الدولة العظمى الإسلامية. ومن هذه البلاد خرج الكثير من العلماء المسلمين، كعالمنا الذي ينتسب إلى مدينة خوارزم، إحدى مدن بلاد فارس. إنه محمد بن موسى الخوارزمي، أشهر علماء الرياضيات في العالم. هيا يا محمد، لابد أن ننتهي لنلحق بالقافلة سريعا. أنا أكثر منك حرصا يا أبي على اللحاق بالقافلة، فكم حلمت بالسفر إلى بغداد. هناك سأنطلق محلقا في سماء العلم. حرصك على طلب العلم هو أحد الأسباب التي جعلتني أفكر جديا في أن ننتقل للإقامة في بغداد، إضافة إلى أن فرص العمل هناك أفضل من الفرص المتاحة في هذه المدينة الصغيرة. محمد، يا محمد، هل أخذت مالا من السرة التي كانت على الطاولة؟ لا يا أمي، ما الأمر؟ كانت السرة تحوي 150 دينارا، واشتريت طعاما ليكفينا في السفر ب45 دينارا، والآن لا أجد في السرة سوى 90 دينارا فقط. هذا يعني أن هناك 15 دينارا فقدت. نعم. لحظة واحدة، لقد اشتريت طعاما ب45 دينارا، ثم دفعنا للحمال دينارين ليوصل ما اشتريناه إلى المنزل، و3 دنانير اشترينا بها جوالا لنملأه بالطعام. أنسيتي؟ ما زلنا نفقد 10 دنانير. أليست هذه أجرة سفرنا مع القافلة؟ نعم، تذكرت، أخذتها دون أن أبلغك يا أم محمد. أخبرني بعد ذلك كي لا أعتقد أنني أنا التي أضعتها. كيف عرفت يا محمد بهذا الأمر؟ لم أعرف. فكرت في الأمور التي أنفقنا فيها المال، وقمت بحساباتي لأتوصل إلى هذه النتيجة المنطقية. ذكي، أنت ذكي يا محمد. ستكون فرصتك في بغداد أفضل بالفعل. لم يضع الخوارزمي وقتا، فمنذ لحظة وصوله إلى بغداد بدأ في تحصيل العلم، ويوما بعد يوم كانت ثقافته تزداد ومداركه تتسع. لقد أوشكت على الانتهاء من كل ما كتبه العلماء اليونانيون عن الحساب والرياضيات. هل أجريت لي اختبارا أخيرا يا معلمي؟ وفيما تريدني أن أختبرك؟ في المعادلات الديوفانتوسية. معادلات العالم اليوناني ديوفانتوس؟ وهل اطلعت على ما كتبه في الحساب والجبر؟ نعم، فبعد أن أنهي درسي عندك أنطلق إلى معلم آخر يعلمني ما كتبه ديوفانتوس فقط. كيف يمكن أن أكون مهتما بالجبر والحساب ولا أطلع على إنجازات أول من ألف في هذا العلم؟ حسنا، سأكتب لك معادلة وأتمنى أن تستطيع حلها. هيا يمكنك أن تبدأ. حسنا، تفضل يا سيدي. رائع، إجابتك صحيحة فعلا. لم أكن أتصور أنك ستبرع في هذا الفرع من العلم إلى هذه الدرجة. أبشرك يا محمد، واضح أنك ستفوق أساتذتك. خبرتي تجعلني أتوقع هذا. لو لم يكن لي أساتذة لما تفوقت. يجب أن نرجع الفضل لأصحابه يا سيدي. بارك الله فيك وفي علمك يا محمد. وفي بغداد كانت هناك فرصة أخرى في انتظار الخوارزمي لينهل من نبع المعرفة حتى يرتوي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا أيها الشاب المجتهد. أصبحت تعرفني جيدا يا سيدي. لا أستحق أن أكون مسؤولا عن مكتبة ضخمة كبيت الحكمة، ولا ألاحظ من يتردد على المكتبة باستمرار مثلك. ما اسمك أيها الشاب؟ محمد بن موسى الخوارزمي. من خوارزم. عظيم. وما العظيم في هذا؟ ما دمت قد تكبدت عناء السفر والقدوم إلى هنا، ومع الوضع في الاعتبار ترددك الدائم والمنتظم على بيت الحكمة، فإنني أستطيع أن أتنبأ بأنك ستكون طالب علم متميز.
إن لم تصبح عالما ذا شأن. شكرا لك يا سيدي. كثيرا ما سمعت مثل هذا الكلام الجميل، ولكن المهم هو ألا يدخل هذا الكلام على نفس الغرور أو الاطمئنان، بل أن أشعر أن ثقة من حولي في هي مسؤولية كبيرة. رائع، كلام حكيم فعلا. لا أريد أن أعطلك أكثر من هذا. تفضل يا محمد، تفضل. انطلق محمد يقرأ في كل ما يريد من علوم، وأصبح من أشهر رواد بيت الحكمة. ومع الوقت بدأ يكتب رسائله في الجبر والحساب، تلك الرسائل التي زادت من شهرته حتى وصل اسمه إلى بلاط الخليفة المأمون. أنت إذن محمد الخوارزمي؟ نعم يا مولاي. سمعت عنك كثيرا، كلاما طيبا وكلاما سيئا. يهمني سماع السيء أولا يا مولاي، لعلي أخطأت ولم ينبهني أحد، أو أن أحدا أساء الظن بي، فينبغي أن أدافع عن نفسي. لا، سأبدأ بالكلام الحسن. تفضل يا مولاي. بلغني أنك على صغر سنك قد برعت في علم الحساب والرياضيات والجبر، وأنجزت ما لم ينجزه أحد من قبلك، خاصة وقد اطلعت على معارف العلماء اليونانيين والهنود وإنجازاتهم في هذا العلم. الحمد لله، إنما هذا بتوفيق الله. وبلغني أيضا، وهذا هو السيء، أنك تفترض نظريات في الجبر تخالف بها طرق الحساب المألوفة، وكثير من علماء الحساب يعيبون عليك هذا. اسمح لي إذن أن أدافع عن نفسي يا مولاي. تفضل. كان الإنسان يتعامل قديما بالمقايضة. من يملك الإبل يعطي ناقة لمن يملك الطعام ليشتري منه، ومن يملك الطعام يعطي طعاما لمن يملك الصوف مقابل أخذ بعض الصوف، وهكذا. ثم ظهرت النقود فسهلت على الناس التعامل في البيع والشراء. وما علاقة هذا بما أخبرتك به عن رأي علماء الرياضيات في نظرياتك؟ إنه الأمر نفسه يا مولاي. كيف؟ من المؤكد أن ما حدث مع بداية ظهور النقود أن بعض الناس رأوا أنه أمر سيء، وظلوا متمسكين بعادتهم في المقايضة، ورفضوا التعامل بالنقود. ولكن إما أنهم استسلموا في نهاية الأمر، أو أن أجيالا جاءت من بعدهم ولم يعودوا يقايدون البضائع في ظل انتشار التعامل بالنقود. لم أفهم بعد ما العلاقة بين الأمرين. هناك دائما يا مولاي من هم ضد أي فكرة حديثة، ويرون أن التمسك بكل ما في الماضي أسلم وأأمن. إنهم يخافون من الجديد لمجرد أنه جديد. أنا رجل علم يا مولاي، وأعرف قيمة ما أقول، وأنه قد يؤذي الناس لو لم يكن صحيحا، فالناس يثقون فيما يقوله العلماء، ولكنني متأكد مما أقول، ولا أصرح به إلا بعد تجارب كثيرة. أنت منظم جدا في أفكارك وردودك. أنا عالم رياضيات يا سيدي، وإن لم أكن منظم الفكر ومرتب التفكير لما نجحت في الاستمرار في علم كهذا. إذن لقد كنت محقا فيما كنت أريد فعله. خيرا يا مولاي. يا خوارزمي، ستتولى رئاسة بيت الحكمة. ماذا؟ نعم، أنت أفضل من رأيت لهذا المنصب حتى الآن، وأظن أن عقلية كعقليتك هي الأجدر بالاستفادة مما ستجده في خزانتي الخاصة من كتب. شكرا يا مولاي، شكرا لهذه الثقة الغالية. وثق الخليفة المأمون بالخوارزمي، ومنحه حق الاطلاع على الكتب الموجودة في خزانته، واستفاد الخوارزمي من هذه الكتب استفادة عظيمة. وكما نبغ في الرياضيات، فقد أتقن علم الجغرافيا وعلوم الفلك، وأحاط بعلم التاريخ، إضافة إلى إحاطته السابقة بالمعارف اليونانية والهندية، مما جعل ثقة الخليفة به تزداد. جهز نفسك للسفر يا خوارزمي. إلى أين يا مولاي؟ أريد أن أرسل بعثات استكشافية إلى عدة دول من التي دخلت تحت جناح الدولة حديثا. نحن لا نعرف الكثير عن هذه الشعوب،
وأنت أكثر شخص أطمئن إلى أنه سيفيدنا إن ذهب وراء تلك البلاد. ولا تنكر أنك ستستفيد أيضا من رحلة كهذه. بالطبع يا مولاي، إنها فرصة رائعة، فرصة لا تتكرر كثيرا. حسنا، ستنطلق في الصباح الباكر. اذهب وخذ قسطا من الراحة. الحمد لله، الحمد لله. أثبت الخوارزمي أن الإنسان كلما ازداد علما ازداد رغبة في الاستزادة من العلم. فهل يا ترى ستفيده هذه الرحلات حقا؟ وما الذي سيضيفه الخوارزمي للعلم؟ وكيف سيفيد الناس بعلمه؟ وثق الخليفة المأمون في محمد الخوارزمي عالم الرياضيات الأشهر، وولاه بيت الحكمة ذلك الصرح العلمي الكبير، ثم أرسله في بعثات لاستكشاف دول كثيرة لم يكن أحد من العلماء قد زارها من قبل. ومع مرور الوقت كانت هذه الثقة تزداد. هل أخبرتك عن هذا الكتاب من قبل يا خوارزمي؟ أي كتاب؟ تفضل. السند هند. نعم، كتاب قديم عن الفلك. كان هذا الكتاب قد جاءنا من الهند مع رحالة هندي زار بغداد، وقام العالم محمد الفزاري بوضع هذه الترجمة التي بين يديك، وأشعر أن هذا الكتاب يحتاج إعادة كتابة مرة أخرى. ها هو الكتاب بين يديك، فانظر ماذا أنت فاعل به. سأنظر في أمره يا مولاي. لم يخيب الخوارزمي ظن المأمون فيه، فقد قام بمراجعة الكتاب وتصحيحه، وأسماه السند هند الصغير. حسنا، ها أنت تثبت لي يا محمد أنك على قدر المسؤولية. وأنت يا مولاي تضرب مثلا لكل حاكم كيف ينبغي أن يكون دور السلطان في رعاية العلم والعلماء. هذا واجب لا أستطيع التخلي عنه، فبالعلم تنهض الأمة كلها وتستفيد البلاد. حسنا، بما أنك قد انتهيت من مراجعة السند هند، فإنك مستعد للمهمة الثانية. خيرا يا مولاي. أعرف يا خوارزمي أنك مهتم بالرياضيات والحساب والجبر، ولكنك نبغت في علوم أخرى ووصلت فيها إلى ما لم يصل إليه غيرك من علماء هذا العصر، ولذا فإني أطلب منك أن تقوم بترجمة هذه الكتب جميعها. إنها الكتب اليونانية الموجودة في بيت الحكمة. نعم، كلها. أريد منك أن تترجمها. وحدي؟ كلا بالطبع، سيشاركك عدد من العلماء وطلاب العلم في هذه الترجمة. إنها كتب في مختلف العلوم. إن وفقنا الله لترجمتها فمعنى هذا أننا سنوفر لطلاب العلم كنزا من المعرفة، وستصبح لدينا أجيال جديدة من العلماء الذين اطلعوا على ما لم يطلع عليه أحد قبلهم. مهمة نبيلة يا مولاي. هيا إذن لتبدأ في تنفيذها. بدأ العمل المضني في ترجمة هذه الكتب، ونجح الخوارزمي في قيادة فريق مترجمين لإنجاز هذا المشروع الحضاري الضخم. وحانت اللحظة التي سيكلف فيها الخليفة عالمنا بأمر سيظل التاريخ يتحاكى عنه. سافرت كثيرا يا خوارزمي ورأيت بلادا مختلفة، ولا بد أنك استفدت من تلك الرحلات. الحمد لله يا مولاي. حسنا، ما سأطلبه منك الآن سببه هو تلك الرحلات التي قمت بها وثقتي بك، وأيضا أنني أعرف أنك تمتلك من العلم ما يؤهلك لتحقيق ما أرجوه من نتيجة. ما كلفتني بمهمة يا مولاي إلا وأنا أرى فيها خيرا للعلم والعلماء في حاضرهم ومستقبلهم. أريد منك عمل خريطة للعالم. خريطة؟ نعم، فلدينا كثير من الخرائط رسمها مختلف العلماء والرحالة، ودوما ما تأتي الخرائط مختلفة عن بعضها في أمور كثيرة. أعتقد أنك أكثر من يمكنني أن أطمئن لأنه سيعطيني نتيجة أقرب إلى الصواب. الأمر يحتاج وقتا وجهدا يا مولاي، وكثيرا من الاطلاع والدراسة والمساعدة. أنت أهل للقيام بالاطلاع والدراسة، وعادتي بك أنك تتحمل الجهد وتستغل الوقت أفضل استغلال. أما عن المساعدة تفضلوا، يمكنكم الدخول الآن. هؤلاء يا خوارزمي
مجموعة من أفضل المهتمين بعلوم الجغرافيا. ما زال هناك آخرون سينضمون إلى هذا الفريق قريبا. شكرا لهذا الدعم يا مولاي. أعتقد أنني أستطيع أن أبدأ الآن، راجيا من الله أن يوفقني للوصول إلى نتيجة جيدة. بدأ الخوارزمي في العمل على رسم خريطة للعالم، وظل فريق المساعدين له لينجح الخوارزمي أخيرا في رسم خريطة للعالم المعروف في ذلك الوقت، خريطة هي الأقرب إلى الحقيقة من كل ما رسم من خرائط حينذاك. الحمد لله، أنجزنا العمل. سيدي، هل لي بسؤال؟ تفضل أيها الرجل الطيب. أنا كما تعلم لست إلا خادما بسيطا في هذه المكتبة، ولا أملك من العلم ما تملكه أنت وغيرك من العلماء، ولكن أحيانا ما تلح علي بعض الأسئلة التي لا أجد جوابا لها. ولماذا لا تسأل من تقابله من طلابي؟ كلما سألت واحدا منهم أجده مشغولا أو غير مهتم للإجابة، فأعرف أنهم يتهربون مني، فمن سيعلم رجلا كبيرا مثلي؟ سل كما تشاء يا سيدي، فإن كنت أعلم الإجابة فسأخبرك إن شاء الله. عرفت أن هذا الرسم هو خريطة للأرض، أليس كذلك؟ بلى. لماذا إذن رسمتها داخل دائرة؟ ألم يكن من الأفضل أن ترسمها كما هي الحقيقة، أرضا مسطحة كهذه الخريطة مثلا؟ ولكن الحقيقة أن الأرض كروية. ماذا؟ كروية؟ نعم، نحن لا نعيش على أرض مسطحة، بل الأرض ما هي إلا كرة كبيرة تسبح في الفضاء. تسبح؟ أعرف أنها مفاجأة أن تعرف بمثل هذه الأمور، وسأشرح لك في وقت لاحق. أما الآن فأنا مضطر للقاء الخليفة الذي يريد الاطمئنان على سير العمل في رسم الخريطة. عدني يا سيدي أنك ستعلمني. أعدك يا أخي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما الأمر يا خوارزمي؟ لا شيء يا مولاي، رجل طيب يريد أن يعرف أمرا ووعدته بتعليمه إياه. أتعلمه وهو في مثل هذه السن؟ لا شيء يمنع الإنسان من اكتساب المعرفة يا سيدي. ولكنه مجرد خادم بسيط، وأنت محمد الخوارزمي أشهر عالم في بلاط الخليفة، لماذا لم ترسله إلى أحد طلابك ليعلمه؟ لو أن أحدا من طلابي كان قد قام بواجبه تجاه هذا الرجل لما أتى اليوم ليسألني. العلم الذي نملكه يا مولاي لا فائدة له إن لم ننفع به الناس. أصبت يا خوارزمي، دائما تملك الحجة التي تقنعني بها. ها، أرني ما توصلت إليه في رسم خريطة العالم. ظل الخوارزمي مضربا للمثل في حب العلم وفي رغبته الصادقة في أن يستفيد بعلمه كل الناس. توفي الخليفة المأمون، ولكن دور الخلفاء في رعاية العلم لم يتوقف، فسار من بعده الخليفة المعتصم بالله على نفس النهج، وظل الخوارزمي يقوم بأبحاثه ويؤلف كتبه ويتوصل لنظرياته. ومن بعد المعتصم بالله جاء الخليفة الواثق بالله. مرحبا بك وبطلابك ومساعديك يا خوارزمي. وشكرا لك على هذه الدعوة الكريمة يا مولاي. يا خوارزمي، أنت كبير العلماء وموضع ثقة من سبقني من الخلفاء. الحمد لله. هل ترغب في القيام برحلة أخرى كالتي قمت بها أيام الخليفة المأمون؟ بالطبع يا مولاي. حسنا، اختر من تريده من طلاب العلم ليشاركك في هذه الرحلة، وأخبرني بمن سيحل محلك في بيت الحكمة. سيسافر معي الشباب الأشداء من طلابي والذين يتحملون صعوبة السفر. أما عمن يحل محلي في بيت الحكمة ويدير شؤونه في غيابي فلن أجد من هو أصلح لهذه المهمة من هذا الرجل الطيب وطالب العلم المجتهد. وكأني أعرفك، رأيتك كثيرا من قبل، ولكن ما هذا؟ ألست خادما ممن يعملون في بيت الحكمة؟ بلى، كنت خادما هناك يا مولاي. رأيتك كثيرا بالفعل،
عندما كنت أذهب إلى هناك. ولكن ماذا تعني بكنت؟ هذا الرجل يا مولاي مثال للإنسان الذي يسعى إلى العلم، لم تمنعه سنه من أن يستزيد من العلم، وأثبت في وقت قصير أنه إنما خلق ليكون طالب علم متميز. الحمد لله، هذا بفضل الله، ثم بفضل الخوارزمي العالم الكبير الذي ساعدني. عظيم. إذن يمكنك البدء في ترتيب أمورك والاستعداد للسفر يا خوارزمي. كثرت رحلات الخوارزمي وسافر إلى العديد والعديد من الدول، ولكنه لم ينسى عشقه الكبير للأرقام وحلمه بتطوير الرياضيات والحساب. فإلى أين يا ترى سينتهي به هذا الحلم؟ كما كان الخوارزمي في خدمة العلم، كان هذا هو حال الخلفاء الذين عاصرهم، يهتمون بالعلم وبالعلماء. وكما فعل المأمون مع الخوارزمي حين أرسله في بعثات علمية، قام الواثق بالله أيضا بإرسال الخوارزمي في عدة رحلات. ترى ما الذي سنستفيده يا معلمي من قيامنا برحلة كهذه إلى دولة البيزنطيين؟ لا ينبغي للعالم أن يفوت فرصة لرؤية العالم إلا واستثمرها. ولكن لقد أنجزت ما كنت تريد إنجازه في علم الخرائط، فماذا ستقدم لك هذه الرحلة في العلم الذي تتفرغ له الآن؟ أتقصد علم الحساب؟ نعم. أريد أن أقترب أكثر من الشعوب الأخرى وأرى كيف يتعاملون في حساباتهم، كيف يكتبونها وكيف يجرون العمليات الحسابية. أبحث عن طريقة أجعل بها هذا العلم أسهل وأيسر للناس أمور الحساب. وأعتقد أن البحث بين ثقافات الشعوب المختلفة قد يوصلني إلى نتيجة ما. ما هذه الأشكال يا معلمي؟ إنه آخر تصور أضعه لكتابة الأرقام. كل شكل من هذه الأشكال يدل على رقم. ولماذا تبحث عن طريقة جديدة لكتابة الأرقام؟ لماذا لا نكتفي باستعمال الأرقام اليونانية التي وصلتنا؟ الأرقام اليونانية مرهقة في كتابتها وتأخذ مساحة كبيرة. مثلا اكتب الرقم 1678. أرأيت كم هو طويل؟ والأمر مرهق أكثر أثناء إجراء العمليات الحسابية، وعامة الناس يضطرون للحساب باستعمال أصابع أيديهم، وهو ما يتطلب جهدا كبيرا. ولذا فإن علم الرياضيات هو علم خاص جدا وصعب، ولا يتخصص فيه إلا القليل من الناس، مع أننا نستعمل الحساب في كل أمور حياتنا. ولذا طورت هذه الطريقة في كتابة الأرقام لتصبح دراسة الحساب وإتقانه أمرا متاحا للجميع. وكيف نعرف هذه الأرقام؟ الأمر سهل. كل شكل من هذه الأشكال يحتوي على عدد من الزوايا، وبعدد كل زاوية في الشكل يكون الرقم الذي يرمز له هذا الشكل. هنا مثلا زاوية 1، وهذا يعني أن هذا الرقم هو 1. هنا زاويتان، أي أنه الرقم 2. 3 زوايا، 4، وهكذا. فكرة رائعة. لنكتب الآن الرقم نفسه مرة أخرى. 1678. أرأيت الفرق؟ طبعا. ولكني أشعر أن هناك أمرا لا يزال ناقصا. أي أمر؟ عندما أريد كتابة 15 سأكتبها هكذا، أما إذا أردت كتابة 105 فسأكتبها هكذا. هذه المساحة الخالية تشبه التي نتركها عند كتابة الأرقام اليونانية. سيظل الأمر يسبب مشكلة عند عامة الناس إن أرادوا تعلم الحساب. أشعر أن الحل يكمن في هذه المساحة الخالية. مرحبا أيها التاجر. أنت مرة أخرى؟ لا أدري ما سر منعك لي من معرفة ما تفعل، إنما
أبحث عن الفائدة. لقد مللت من المتطفلين الذين يريدون معرفة ما أفعل، وأنا متأكد من أنهم لن يفهموا شيئا. أنا لست متطفلا يا سيدي، أنا عالم في الحساب، ويلفت انتباهي ما تفعله، وأريد أن أتعلم منه. عالم وتريد أن تتعلم مني؟ نعم، فأنتم في الهند قد وصلتم لنظريات في الحساب مختلفة عن تلك التي جاءتنا من اليونان وعن تلك التي نستعملها هنا، وأريد معرفتها والاستفادة منها. يبدو من كلامك أنك عالم بحق. حسنا، لا مانع في أن أريك ما أفعله. هذه طريقة في الحساب نسميها حساب الغبار. ننثر الرمال على لوح خشبي ثم نكتب الأرقام التي نريد حسابها. هذه هي رموز الأرقام الهندية؟ نعم. حسنا، هذا الرقم هو 26 وهذا 94. نعم، نحسب هكذا: 6 زائد 4 تساوي 10. لا نكتب شيئا، ولكننا نحتفظ بالرقم 1 ونضيفه إلى الرقم 2 فتصبح 3، ثم نجمع 3 و9 فتصبح النتيجة 12، أي أن الناتج 120. ثم نمسح اللوح لنقوم بعملية أخرى. انتظر قليلا، ما فهمته هو أنكم تقسمون الأرقام إلى خانات. أجل. عظيم، ولنسميها مثلا خانة الآحاد وخانة العشرات وخانة المئات ثم الآلاف وهكذا. توصيفك دقيق جدا. ولهذا أضفت الرقم 1 إلى الرقم 2 على اعتبار أن الاثنين هنا ترمز إلى الرقم 20، وبما أن النتيجة كانت 10 في العملية السابقة، يصبح الرقم 1 بمثابة الرقم 10 عندما نضعه في خانة العشرات. كيف تستطيع التعبير عن أفكارك بهذه الروعة؟ أنت مصيب تماما. ولكني ما زلت أرى مشكلة. أي مشكلة؟ الرقم 120 لا يختلف كثيرا عن الرقم 12. أنت تعرف لأنك أنت من تقوم بالحساب، ولكن هناك هذه المساحة الخالية. تقصد مكان الخاء. الخاء؟ نعم، ونسميه أحيانا بالسونيا، وهي تعني خاليا أو فارغا، ولهذا نترك المكان خاليا لأن قيمة هذا المكان لا تساوي شيئا. ولكنكم أطلقتم اسما على هذا المكان. نعم، خاء كما قلت لك، أو سونيا. هذا هو رمزه، ولكننا لا نكتبه. الصفر. ماذا تقول؟ الصفر، الفراغ، الصفر بديلا للفراغ. لا أفهم شيئا. شكرا لك أيها التاجر، لقد ساعدتني في الوصول إلى الحل لمفتاح اللغز. الصفر. اكتشف الخوارزمي أهمية الرقم 0، فرغم أنه مجرد رمز للفراغ، إلا أن وجود هذا الرمز 0 جعل من عمليات الحساب أمرا في متناول جميع الناس، بعد أن كان مقصورا على المهتمين بعلم الحساب فقط. الصفر اكتشاف عظيم يا معلمي. لن تكون هناك أماكن خالية بعد ذلك أثناء إجراء العمليات الحسابية، بل سيعطي هذا الصفر قيمة لأي رقم في خانة مجاورة. 2. إذا وضعنا الصفر هنا تصبح 20. لن يجد أحد صعوبة في تعلم الحساب بعد اليوم إن شاء الله. استطاع الخوارزمي تحقيق حلمه بأن يقدم علما ينفع الناس، ولم يكن اكتشافه للصفر وللنظام العشري هو إنجازه الوحيد، فالتاريخ يشهد له بالكثير غير ذلك. كان الخوارزمي مخترعا، صنع العديد من الآلات التي تسهل معرفة الوقت والاتجاهات، وكانت اختراعاته تلك من الدقة بحيث تضاهي الساعات الحديثة التي نستعملها اليوم، وانتشر استعمالها في المساجد لأنها كانت تساعدهم في معرفة أوقات الصلوات.
رحم الله العالم الكبير محمد بن موسى الخوارزمي الذي ظل طوال عمره حريصا على أن يضع للناس علما نافعا، فظلت البشرية تنتفع بعلمه حتى اليوم. فوضعه للنظام العشري واكتشافه للصفر كانا هما السبب في اختراع الحواسيب الآلية ولغة البرمجة. هذه الاختراعات التي أحدثت ثورة في تاريخ البشرية، والتي يعتبر مؤسسها الحقيقي العالم المسلم الكبير محمد بن موسى الخوارزمي.